بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسول الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى الإنسان ببداية خلقه، فإنه ذكر سبحانه وتعالى ما أعد لهذا الإنسان مما حوله سبحانه وتعالى من الخلق لينتفع به. قال جل وعلا، هذه السورة سورة المؤمنون: ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. هذا الإنسان خلقه الله تبارك وتعالى بداية بهذا التسلسل، وأنشأه خلق آخر بعد أن كان نطفة في قرار مكين. قال جل وعلا مخبرا: ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. تذكير بالموت مع العلم أنه يعلمه كل حي، لكنه تذكير به، ثم تذكير وبيان بأن الله تبارك وتعالى سيبعث الجميع. ثم إنكم بعد ذلك ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. وهذا الإخبار يحمل دليل قبله، لأن الذي خلق الإنسان على هذا النحو قادر على أن يبعثه وقت ما يشاء سبحانه وتعالى. ثم ذكر الله تبارك وتعالى هذا الإنسان بما خلق له حوله. قال: ولقد خلقنا فوقكم 7 طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. خلقنا فوقكم 7 طرائق، 7 سماوات أخبر الله تبارك وتعالى أنه خلقها 7، وسعها سبحانه وتعالى توسع عظيم وشدها. قال: والسماء بينناها بأيد وإنا لموسعون، الأيد القوة. وقال: وبنينا فوقكم 7 شدادا، فهي مبنية قوية. أنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها. فهذه 7 سماوات. ثم أخبر سبحانه وتعالى بأنه لم يكن غافلا عن الخلق ولا يكون غافلا عن الخلق. وما كنا عن الخلق غافل. الخلق الذين في هذه الأرض ما غفر الله تبارك وتعالى عنهم، بل كل صغيرة وكبيرة إنما لا تقع إلا بعلمه سبحانه وتعالى. وما يسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وما كنا عن الخلق غافلين. ثم قال جل وعلا: وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. هذا أيضا يذكر الله تبارك وتعالى هذا الإنسان بأنه هو الذي أنزل من السماء، اللي هو العلو، ماء المطر من السماء ماء، ونزل بقدر. أن الله تبارك وتعالى نظمه وقدره التقدير على هذه الأرض. وطبعا لو كان يعني أقل من ذلك لا أصبحت الأرض معظمها صحراوات، ولو كان أكثر من ذلك لكان الغرق والهدم والفساد. فالله تبارك وتعالى جعله نازلا منه سبحانه وتعالى بقدر. قال: وأنزلنا من السماء ماء بقدر، مقدر منظم فأسكناه في الأرض. عندما ينزل الله تبارك وتعالى يجعله يجري في الأرض ثم يسكنه فيها، يجعل له خزانات عظيمة جدا في الأرض، طبقات صخرية تكون
في باطن الأرض، ويسير الماء يتخلل يعني من خلال يعني الرمال والتربة وبعض الصخور، ثم يجعل الله تبارك وتعالى له أحواض يحفظه وخزانات هائلة جدا تخزنه حتى يستنبطه الإنسان بعد ذلك ويخرجه. قال فأسكناه في الأرض، السكون اللي هو أنه هو بقاؤه فيها وسكونه فيها. قال جل وعلا وإن على ذهاب به لقادرون، إن على ذهاب بهذه الخزانات عندما لو أن الله تبارك وتعالى يفتحها ولا يجعل لها يعني هذه الحوافظ التي تحفظها لا تسرب ولا ما استطاع الإنسان أن يستنبطه وأن يستخرجه من الأرض مرة ثانية. وإن على ذهاب به لقادرون، وبهذا الماء وبتنظيمه على هذا النحو ماء المطر حياة الإنسان. إذا لو أن الله أوقف هذا النظام معمول به دورة هذه الأرض على دورة هذا الماء على هذه الأرض لانتهى الإنسان، لم يكن لأي حياة وجود. فهذا فعله سبحانه وتعالى، ولا يقدر على هذا إلا هو سبحانه وتعالى. قال جل وعلا في هذا الماء فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. أنزل الله تبارك وتعالى ماء المطر أسكنه في الأرض ليستنبته الإنسان، وعندما ينزل ماء المطر يروي بنفسه أو يجري أنهارا فيسقي منها الإنسان، أو يبقى في هذه خزاناته فيستنبطه الإنسان، أو بأنهار جارية في الأرض في باطن الأرض أنهار مخفية فكذلك يستنبطه منها الإنسان. كل هذا قال فأنشأنا لكم أي بهذا الماء به جنات بساتين من نخيل وأعناب. بدأ الله تبارك وتعالى بأنواع هذه الثمار، وبدأ بالنخيل لأنه أشرف وأعلى وأنفع يعني فاكهة على ظهر الأرض. النخيل لأن التمر والرطب ديت فاكهة في الفواكه، غذاء في الأغذية، دواء في الأدوية، مع ما فيها من الصفات الحسنة في أنها لا تحتاج إلى يعني جو مخصوص لتخزينها، ولا كذلك لأنواع من الحفظ الشديد لحفظها، ويستطيع الإنسان أن يستقل بها، يستقل بالتمر والماء في أي وقت ويعيش على هذا شهور وسنين على هذا النحو، ولا يعني تدمر وتفنى يعني صحته وقوته. فهو من أنفع ومن أشرف يعني يعني الأغذية التي خلقها الله تبارك وتعالى ويسرها لعباده هنا في هذه الأرض. والنخيل مع ما فيها كذلك من المنافع العظيمة، يعني النخلة إنما هي شجرة مفيدة مباركة بكل ما فيها، جذعها وليفها وسعفها وجريدها وعراجينها كل ما فيها، ونواها نوى تمرها فضلا عن ثمرتها كل ما فيها منافع. وأعناب جمع عنب، والعنب هو كذلك يأتي لعله في المرتبة الثانية من شرف يعني من أشرف الفواكه، فإنه كذلك غذاء في الغذاء، فاكهة في الفواكه، قوت في الأقوات، فإنه يجفف فيكون زبيبا ويدخر ويكون قوتا، مع سهولته كذلك وسهولة نقله وسهولة تخزينه عندما يكون يعني مجففا من نخيل وأعناب. لكم فيها فواكه كثيرة، لكم في هذه الجنات فواكه كثيرة غير ما ذكر الله تبارك وتعالى هذا بالخصوص النخيل والأعناب، ثم جمع الفواكه بعد ذلك من أنواع الفواكه الكثيرة من التين والرمان وغير ذلك والبرتقال وغير ذلك، هذه الفواكه الكثيرة التي لا تكاد تحصر على ظهر هذه الأرض. ومنها تأكلون، من هذه الفواكه منها تأكلون، وذلك أنها أكثر مما يعني يأكله الناس، فإن الإنتاج غالبا ما يكون أكثر من ما يحتاجه الناس. ومنها تأكلون.
ثم خص الله تبارك وتعالى كذلك من هذه الأشجار التي يخرجها الله تبارك وتعالى بهذا بركة هذا الماء النازل، قال وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. يعني أخرجنا لكم أيضا من السماء النازل شجرة، وهي شجرة الزيتون تخرج من طور سيناء، هذا منبتها الأصلي، وإن كانت توزعت بعد ذلك توزعت في جنبات الأرض بلاد الشام. تنبت بالدهن وهو زيتها، زيت الزيتون، وصبغ للآكلين، صبغ يصبغون به طعامهم، فخبزهم يصبغ يعني يغمسونه به، وأطعمتهم يعني يضعون عليها هذا الزيت فيصبغ طعامهم، صبغ للآكلين. وخصها الله تبارك وتعالى للمنافع كذلك العظيمة في هذه الشجرة ولفوائد زيتها. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. ثم قال جل وعلا بعد أن هذه دي المملكة النباتية، جاء إلى الأخرى المملكة يعني الحيوانية، فقال وإن لكم في الأنعام لعبرة، وإن لكم أي أيها المخاطبون أيها الناس في الأنعام، بهيمة الأنعام اللي هي من الغنم بشقيها الضأن والماعز والإبل والبقر، هذه الأنعام بهيمة الأنعام لعبرة. عبرة يعني نظر يفكر ويعبر، لا يقف عند المشاهد، وإنما يتفكر فيما وراء هذا المشاهد، يعبر ببصره، فلا يقف عند حدود ما يشاهده من هذه الأنعام، البقرة والناقة وهذه الغنم، وهذه يقف فيها بس، وحدود علمه في هذا الموجود أمامه عبرة، وهو أن ينظر أن هذه يعني خلقها الرب الإله سبحانه وتعالى، وأنه يسرها لنا، وأنه ذللها لنا، وانظر ما فيها من أوجه الاعتبار، كلها منافع، أنها منافع عظيمة. وأن من هذه العبرة كذلك قال نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومما تأكلون. كذلك من العبرة في خلق الأنعام أنها إخراج اللبن من بطونها، يخرج اللبن من الضرع وهو خارج. البقرة والناقة بطنها مصنع عظيم جدا، فيه أولا من هذه الأخلاط التي تأكلها من هذا العشب المختلف، دي الأخلاط فرث، ثم الدماء الذي تجري من بين الفرث والدم يستخلص لبن نقي ليس فيه أي أثر من آثار الفرث والدم، رائحة الفرث أو لون الدم يتيجي فيه، وإنما يستخلص تمام، أي فلاتر أي مصافي يعني مر فيها يعني هذا الدم. ثم ما هذه النقلة الهائلة، النقلة من الهشيم الذي تأكله هذه الأنعام إلى الحليب الذي يستخرج منها بعد ذلك. انظر النقلة البعيدة الهائلة، فله يعني في الجنس ولا في النوع، كيف استخلص هذا وصنع هذه الصناعة من يعني الجت والبرسيم والفول وهذه الأخلاط التي تأكلها بهيمة الأنعام إلى يعني اللبن الذي يخرج من بطونها بعد ذلك أبيض سائغا للشاربين. أمر عظيم جدا. فهذه عبرة لمن يعتبر، لكن من لا يعتبر، من لا عنده نظر ويقف عند حدود الموجود ويراه ولكنه لا يتفكر فيه ولا يعتبر فيه، ما لا يفيده هذا النظر، وإنما يقف أبله عند هذا يعني المرء فقط. وإن لكم في الأنعام لعبرة، يقول الله نسقيكم مما في بطونها، نسقيكم مما في بطونها. ويسقينا الله تبارك وتعالى، الذي يسقينا الله مما في بطونها هو هذا اللبن الخالص، كما قال تبارك وتعالى نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين، لا يغص به الشارب. ولكم فيها منافع كثيرة، من بهيمة الأنعام منافع كثيرة، فمنها ما أنعام تركب كالإبل، فالركوب والجر
كالبقر، هذه الجر، ثم بعد ذلك أصوافها وأوبارها وأشعارها، هذه هي أثاثاتنا، هي الفرش التي نفرشها والملابس الجميلة التي نلبسها من الصوف والوبر وسائر الأثاث، مما الفرش التي يعني نفترشها، الجلود التي نأخذها، عظامها، ما في شيء من هذه الأنعام إلا يعني ويستفاد منه، حتى يعني روثها وما يخرج منه وكيف يكون سمادا لهذه التربة، منافع عظيمة. ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون، ومنها من هذه الأنعام تأكلون، اللي هو اللحم الذي نأكله منه. وعليها وعلى الفلك تحملون، عليها على هذه الأنعام كالإبل وعلى الفلك التي سخرها الله تبارك وتعالى لكم في البحر تحملون، يحملكم الله تبارك وتعالى عليه. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. فهذا تذكير من الله تبارك وتعالى بعد أن ذكر الله تبارك وتعالى الإنسان ببداية خلقه، كيف خلقه سبحانه وتعالى، بداية من خلق آدم إلى خلق كل نفس من يعني النطفة، ثم ذكره الله تبارك وتعالى بخلق ما حوله، السماوات التي خلقها الله تبارك وتعالى، المطر النازل، المملكة النباتية بما فيها من هذه يعني الثمار العظيمة، ثم المملكة الحيوانية مما فيها، ثم أن الله تبارك وتعالى قد كرم هذا الإنسان وحمله على ظهر الأنعام وعلى ظهر السفن. وبهذا قد نشأ يعلم الإنسان أنه أنشئ من الله تبارك وتعالى، وأن الله تبارك وتعالى أنشأ له كل ما حوله مما يعني يستفيد به ويعيش به في هذا الوجود. هذا كله خلق الله تبارك وتعالى يحيط به من كل مكان. لكن تعال انظر ماذا كان تاريخ هذه البشرية مع الرسل. هذا الإله الرب سبحانه وتعالى الذي خلق الإنسان على هذا النحو، ارتبه على هذا النحو وخلق له هذا الكون، انظر كيف أن الله تبارك وتعالى يرسل له رسله ليدعوهم إليه سبحانه وتعالى ويبين لهم الطريق. وانظر رد هؤلاء البشر المخلوقين على هذا النحو الذي سخر لهم كل هذا، انظر رد هؤلاء البشر على هؤلاء الرسل. قال جل وعلا بعد ذلك: ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. انظر، هذا رسول، هذا أول رسول أرسله الله تبارك وتعالى إلى أهل الأرض. ولقد أرسلنا، الله هو الذي يخبر بأنه هو الذي أرسل. هذا نوح والرسالة ما هي قضية استنباط من عنده ولا هو تطوع من عنده قام بها، لا، الله هو الذي اختاره وهو الذي أرسله إلى قومه. ولقد أرسلنا نوحا النبي الرسول، أول رسول إلى أهل الأرض عليه السلام، إلى قومه فقال، أي نوح عليه السلام: يا قومي يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره. كلمة واضحة بينة قائم عليها الدليل والبرهان. اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، اعبدوا الله لأنه لا إله لكم غيره، لا إله لكم تألهونه تعبدونه غيره، وذلك أنه ربكم خالقكم ورازقكم، وهو الذي خلق لكم كل هذا الكون المحيط بكم، والذي لو اختل شيء منه لما بقيت لكم حياة ولا وجود. اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون. أفلا تتقون ربكم وتخافونه سبحانه وتعالى أن تعرضوا عنه وتعبدوا آلهة غيره، فيعاقبكم الله تبارك وتعالى على يعني شرككم به وكفركم به. أفلا تتقون. قال جل وعلا: فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم ولو شاء الله لأنزل ملائكة ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. انظر الرد المجرم السخيف من هؤلاء على رسولهم بدعوته هذه الواضحة البينة.
فقال على طول، فقال مباشرة الملأ الذين كفروا من قومه. الملأ الأشراف الكبار سموا ملأ لأنهم قيل أنهم يملؤون العين ويملؤون المكان ب يعني زينتهم وزخرفهم ودورهم فهم الملأ، فهم الذين يملؤون المكان ويملؤون العين. قال الملأ الذين كفروا من قومه، الذين كفروا بما أرسل به نوح، قالوا ما هذا إلا بشر مثلكم يريد أن يتفضل عليكم. اتهموه على طول بسوء النية وبفسادها، وأنه لم يرد بهذا، ليس رسولا من الله تبارك وتعالى، وإنما هو بشر مثلنا ويريد أن يتفضل علينا بأن يدعي أنه رسول وهو ليس برسول، لم يرسله الله تبارك وتعالى، وإنما فقط يريد بهذا أن يعلي نفسه على الآخرين، فيقول إني رسول من الله تبارك وتعالى. فاتهموه بالكذب، واتهموه بأنه ادعى هذه الادعاء فقط ليتفضل عليه. ثم اقترحوا هم من أنفسهم على الله تبارك وتعالى وأن هذا لا يصنعه الله عز وجل. قالوا ولو شاء الله لأنزل ملائكة، يعني لو شاء الله أن يعني يدعونا إليه كان أنزل هو ملائكة من السماء، ليش يختار؟ يعني لما يختار واحدة من الأرض؟ فأيضا احتجوا على ربهم سبحانه وتعالى وقتها، وهذا أصبح يعني كأنهم يعني يعدلون الأمر على الله ويقترحون على الله، بل ويرون أن الله لو أراد أن يدعوهم فإنه لا يتخذ بشر، إنما كان عليه أن ينزل ملكا من عنده من السماء ليدعو الناس إليه. ثم قالوا ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. أول مرة نسمع أن فيه يعني إن الله تبارك وتعالى يختار بشر، فهؤلاء آباؤنا الأولون قد مضوا ولم نسمع أن الله تبارك وتعالى قد أرسل فيهم رسولا يعني مثل نوح يدعو إليه. ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين. وكلها كما نرى حجج ساقطة. إذا كنت ما سمعت بهذا في أولنا، وإذا كان هذا أول رسول إلى أهل الأرض ومعه دليله وصدقه، فلما تكذبه؟ لما ترفض هذا الدليل؟ فكون أنه لم يكن هناك رسول قبله ليس بدليل على هذا. هذا أول رسول أرسله الله تبارك وتعالى. لم تكن الأرض قبلهم تحتاج إلى رسالة، لأن الناس كلهم كانوا على التوحيد منذ آدم عليه السلام، كانوا على توحيد الله تبارك وتعالى، ثم وقع الشرك فيهم بعد ذلك. كما قال ابن عباس كان الناس يعني بعد آدم 10 قرون على التوحيد، ثم إنه مات فيهم بعض الرجال الصالحين، فجاء الشيطان، بدأ الشيطان يدخل الشرك فيهم، فقال لهم ابنوا على هؤلاء الصالحين، يعني ابنوا لهم يعني نصب، إذا رأيتموها تذكرتموهم فاشتقتم إلى عبادة الله، اللي هو تخليد ذكراهم. قال خلدوا ذكراهم، اعملهم صور، فصوروا صور لهؤلاء الذين مضوا منهم ود وسواع ويغوث ويعوق ونسر. كانوا رجال صالحين كما قال ابن عباس بين آدم ونوح. فلما ماتوا وحزن الناس عليهم قالوا لا بد من تخليد ذكراهم، لا بد أن نصور لهم صور. صور لهم صور وضعوها في أماكنهم التي كانوا يضعون فيها في أشرف أماكنهم. ثم لما تقدم العهد عبدت هذه الصور من دون الله. هذه التماثيل عبدت، بدأوا يعني يستشفعون به إلى الله، يطلبون منها المطر، يتمسحون بها، خلاص بدأ بقى دخل يعني الشرك إليه. فأرسل الله تبارك وتعالى نوحا ليدعو الناس إلى عبادة الله وحده، يقول لهم ما لكم من إله غيره، هذه الآلهة التي تعبدونها ليست آلهة، اعبدوا الله تبارك وتعالى وحده سبحانه وتعالى، فهو خالقكم ورزقكم مالكم، هؤلاء لا يخلقون ولا يرزقون وليس بيدهم يعني نفع ولا ضر. فدعاهم إلى توحيد ربهم سبحانه وتعالى. فقول هؤلاء المجرمين نحن ما سمعنا بهذا في آبائنا الأولين، هذا ليس دليلا يعني يستدل به على رفض الرسالة إذا كان الله تبارك وتعالى قد اختار رسولا إلى أهل الأرض، لكن منطق الكفر. ثم حصروا بعد ذلك، بعدما اتهموا بالكذب، اتهموا على هذا النحو، قالوا إن هو إلا رجل به جنة، فتربصوا به حتى حين. هذا رجل مجنون، به جنة يعني أنه مجنون، به جنون، إذ يدعي أنه رسول يعني رب السماوات والأرض. فتربصوا به حتى حين، اتركوه وتربصوا به، يعني انتظروا به حتى حين يظهر يعني تخريفه وجنونه يظهر لكل عين. وقد جاء كذلك أنهم هددوه بعد ذلك، يعني بعد دعوته، أنهم قالوا له لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين.
يعني أنهم ضاقوا ذرعا حتى بتذكيره وبدعوته إلى الله تبارك، بدعوتهم إلى الله تبارك وتعالى. فلما وجد الأمر على هذا النحو قال رب انصرني بما كذبون. رب انصرني أي عليهم بما كذبون، أي بسبب تكذيبهم لي. وقد جاء في ذي آيات أنهم كذبوه وأصروا على هذا الكذب، وكان الكبير منهم يعلم الصغير، فلا يولد فيهم من يولد إلا يحذروه من نوح. وقد أخبره الله تبارك وتعالى بأنه قال أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن. وعند ذلك دعا عليهم قال رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا لك أن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. قال رب انصرني بما كذبون. قال جل وعلا فأوحينا إليه أن اصنع الفلك بأعيننا وحينا. أوحينا إليه، الوحي هو الإعلام بطريق خفي، يعني أعلمه الله تبارك وتعالى بهذا الطريق، إما بإرسال الملك إليه ليخاطبه تمثل له رجل، وإما بأن يخاطبه الملك عن بعد فيسمع يعني منه. قال جل وعلا فأوحينا إليه أي أعلمناه عن طريق الوحي أن اصنع الفلك بأعيننا ووحينا. الصناعة هي العمل المتقن، والفلك هو السفينة. بأعيننا ووحينا برعايتنا لك، يعني أن الله تبارك وتعالى يراه ويرعاه ويوجهه كيف يصنع هذه الفلك. ووحينا كذلك أن الله تبارك وتعالى يوحي إليه، يعني كل مرحلة من مراحل بنائه لهذه السفينة فهو دائم مع وحي الله تبارك وتعالى. وجاء جبريل ينزل عليه يعلمه كيف يبني يعني هذه السفينة التي ستكون سفينة عظيمة تستقل به وكل من معه من المؤمنين، وكذلك بكل يعني دواب وزواحف الأرض وطيورها من كل زوجين اثنين. قال له الله تبارك وتعالى فإذا جاء أمرنا أي أمر الله تبارك وتعالى بعذاب هؤلاء وإهلاكهم، وفار التنور. الفوران بالماء، والتنور هو مكان الذي يخبز فيه ويشعل فيه النار. جعل الله تبارك وتعالى له هذا علامة، وفار التنور فاسلك فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم. فاسلك فيه يعني أدخل في هذه السفينة، في هذا الفلك الذي صنعته من كل من المخلوقات، مخلوقات الأرض، زوجين اثنين ذكر وأنثى. الزوجين اثنين يكون ديت، لأن المفرد الذي له مثيل من جنسه زوج، فزوج وزوج يسمى زوجين، كالرجل والمرأة مثلا زوجين، هذه الرجل زوج والمرأة زوج. زوجين اثنين من كل الحيوانات، يعني ناقة وبعير وحمار ذكر وأتان وفيل مذكر وأنثى وهكذا. وكذلك ذكر وحمام وحمامة أنثى، من كل من هذه الطيور وهذه الزواحف زوجين اثنين. ثم وأهلك إلا من سبق عليه القول منهم، وأهلك مؤمنين إلا من سبق عليه القول منهم، أي من أنهم يكونون من أهل الكفر، فهؤلاء لا يركبون معك. ثم قال له جل وعلا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. قيل ولا تخاطبني في الذين ظلموا أي بأن يعني تطلب لهم الرحمة أو إيقاف العذاب أو تخفيفه، فإنهم مغرقون. هذا أمر خلاص، أمر حتم ولا بد أن يكون. أو لا تخاطبني فيهم باستعجال العذاب لهم، فإنه آتيهم في الوقت الذي حدده الله تبارك وتعالى، وبهذه العلامة التي جعلها الله تبارك وتعالى علامة يعني لهلاكه. ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ثم قال له الله تبارك وتعالى فإذا استويت أنت وما معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين وقل ربي أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. نرجع إن شاء الله إلى هذه الآيات في الحلقة الآتية إن شاء الله. صلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.